السلام عليكم. أنا اليوم هنا كمؤطرة وكمؤطرة ديال مجموعة ديال الأطفال اللي جاوا اليوم خصيصا باش يهديو واحد الأغنية للمؤسسة Henri Matisse عين السبع. حنا جينا من Henri Matisse ألفا، جينا باش نغنيو هذه الأغنية اللي بصراحة كتضم واحد المجموعة ديال الرسائل النبيلة، منهم الأهمية ديال المدرسة، الأهمية ديال القيم اللي كنتعلموهم في داخل المؤسسة، وهذا احتفالا بواحد اليوم اللي هو ماشي بحال سائر الأيام، لأن هذه السنة le groupe scolaire كامل اختار أنه يتكلم على الأهمية ديال الماء، الأهمية ديال الحفاظ على الماء، لأن في ظل هذا الجفاف اللي واقع مؤخرا، بغينا الوليدات، لأن التربية كتبدا من الصغر، بغينا أن الوليدات يوعاو بجميع السبل الفنية، التوعوية، التعليمية، يوعاو بالأهمية ديال الماء. فاليوم كاع العائدات ديال هذا الحفل غيرجعوا لواحد الخيرية، وماشي غير خيرية، مجموعة ديال المؤسسات اللي كيحفروا البيار في المناطق النائية، وهذا هو الهدف. فكان ضربنا عصفورين بحجر، الوليدات الصغار حتى هما بغاو يساهموا بواحد la parade، بواحد le carnaval باش نحييو هاد اليوم. كانت المشاركة ديالي، اللي هي واحد الأغنية هدية ل Henri Matisse ألفا، اللي كنشكر الطاقم كامل اللي اشتغل عليها، على رأسهم وليد بن سعيد اللي هو كان هو الموزع اللي كيشتغل مع واحد المجموعة الفنانة اللي معروفين دابا. Voilà، هادشي اللي كاين، هادشي اللي نقدر نقول. وانا اليوم ماشي كفنانه، انا هاد المعرفه اللي تعلمت durant هاد 17 عام كنهديها للاطفال، لان شفت بانني كنحس براسي باني كندير شي حاجه مهمه في حياتي، اللي كنوجهها للاطفال واللي كنعاونهم انهم يفهموا الحياه احسن، وان نوصل لهم واحد مجموعه القيم والمبادئ اللي غينفعوهم في المستقبل.